السلام عليكم ومرحبا بكم في طبخ سوسو. اليوم جبت لكم وصفه تاع les tranches pâtisserie بزاف بزاف سهلين وبمقادير جد بسيطة وتحضريهم في اسرع وقت ممكن. نروح مع بعض نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. هنايا كما راكم تشوفوا عندي زوج حبات نتاع بيض يكونوا متوسطين الحجم بدرجة حرارة الغرفة، نزيد عليهم نصف كاس سكر ونزيد عليهم كيس تاع سكر الفانيلا. نجيب fouet ونخلط المكونات مع بعض جيدا. هنا ما تقدروا تستعملوا batteur. نزيد عليهم هنايا نصف كأس تاع زيت ونكمل نخلط عادي. هنايا كل ما تضيفوا مكون ماذا بكم تخلطوا مليح مليح. وهنايا نزيد عليهم كاس مملوء تاع حليب ونكمل نخلط مليح. اذا هنايا نجيب الفرينة، هنايا الفرينة مكونات الجافه ماذا بيكم هنايا تغربلوهم، وندير 280 غرام تاع فرينه ونزيد عليهم 3 مغارف كبار تاع كاكاو بني. هنايا ضروري المكونات الجافه نغربلوهم، ونزيد عليهم كيس نتاع خميره كيميائية وزن 15 غرام ونكمل نخلط مليح حتى لوين نتحصل على هاد القوام اللي راكم تشوفوا فيه. انا نجيب الصنيوه بعد ما درت لها ورق الزبدة، ما تقدروا تدهنوها غير بشوية زبدة بلا عليكم هذاك ورق الطهي، ونسكب الخليط هنايا ونجيب سباتيلا وكما راكم تشوفوا نسوي له الوجه نتاعه. وانا هنا كنت شعلت الفرن مسبقا على 180 درجه وغادي ندخلها للفرن ونخليها غير تنشف ونخرجها حوالي 15 دقيقة. هنايا نجيب كاس نتاع كريمة سائله ونجيب ال batteur ونطلع هاد الكريمة السائلة بال batteur حتى لوين يتضاعف الحجم نتاعها كما راكم تشوفوا. وهنايا كنت ذوبت 100 غرام تاع شوكولاتة سوداء ونضيفها لها، نخليها شوية تبرد ماذا بكم ما ديروهاش وهي عاد سخونة، ونكمل نخلط حتى لوين يتغير اللون نتاعها كما راكم تشوفوا. اذا هنا هو المسكوتشو تاعنا وجد طاب كما راكم تشوفوا. هنايا غادي نشرب هاد الكيكه تاعنا او هاد les tranches. هنايا نقسمها الى نصفين متساويين ونجيب الحليب ونشرب الكيكه نتاعي بالحليب، ندير لها كمية شوية لا باس بها. وهنايا نجيب هذيك الكريمة ونقسمها الى نصفين، ندير كمية هنا في الوسط نسوي لها الوجه نتاعها جيدا، ما تقدروا تستعملوا الكوكبات، ونعاود نشرب الجهة الاخرى. وهنايا كما راكم تشوفوا ندير طبقه فوق طبقه، نسقمها مليح، ومن بعد الكمية اللي بقات لي نضيفها على الوجه. وهنايا نسوي لها الوجه جيدا، ونستعين هنايا بالكوكبات باش يعطينا سطح املس كما راكم تشوفوا. وهنايا نجيب سكين ونحي لها هذوك الزوائد هادو. وهنايا انا غادي نقسمها الى نصفين، ومن بعد نقسمها على 3. هنايا تقدروا ديروهم مربعات، تقدروا ديروهم مستطيلات، يعني كما تبغيو. وهنا التزيين يبقى اختياري. انا هي جبت شوية chocolat noir وربيتها كما راكم تشوفوا وتحصلت عليها كما هكا بهذا الشكل، وزينت غير زوج tranches ب chocolat noir. وعندي هنايا عاود لوز effilé، عاود زوج tranches اخرين درت فيهم لوز effilé، وهنايا زوج tranches الاخرين درت فيهم هذوك vermicelles و chocolat. هنايا ما تقدروا تخليو شوية نتاع كريمة وتجيبوا poche à douille وديروا هذوك الوريدات من الفوق. اذا كانت هادو هما les tranches تاعنا تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا، يجيو بزاف بزاف بنان ويجيو خفاف خفاف ريشه، تجي هشيش هنا كما راكم تشوفوا يتفتت بكل سهولة. اذا نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفة وتنال الاعجاب نتاعكم. كما راكم تشوفوا وصفة سهلة بمقادير جد جد بسيطة في متناول الجميع. وما تنساوش هنايا تشتركوا في القناة اللي ماشي مشتركة في القناة ليصلكم كل جديد بإذن الله. وهنايا وصلنا إلى نهاية الفيديو، نلتقي في فيديو آخر عن قريب إن شاء الله. مع السلامة.